لا انا لا والديه لا خو صبرنا عليه، ولكن هادشي اللي عطا الله. ايوا كملنا العزو وتفرتكات الجقله، غير لحت الابيض هزيت حوايجي وتوادعت معاهم بالبكا. هما ما سخاو بيا وانا ما سخيت بيهم، ومشيت لدارنا. على وعدي وسعدي اش غادي ندير؟ رجعت حليمة العادة القديمة، ورجعت للفقر اللي كنت عايشه فيه. وليت كنطلب ربي بالليل وبالنهار وكنقول يا ربي دير لي تا ولدي الخير. ما جات فين دوز السيمانة حتى جات مو وباه وخوه، وما جايينش بيديهم خاويين، جايبين معاهم السكر والورد. ما كذبش عليكم صدموني، بغاو ياخذوني لولدهم الاخر. قالوا لي ما غنلقاوش بحالك، ولا غنبدلو بمكرف، انتي بنتنا ولفناك ولفتينا. اشنو بالك في هادشي؟ انا سمعت ديك الهضرة وانا نفرح، قلت اخيرا ربي دار ليا مخرج من هاد العيشة. فعلا درنا غير صداقه صغيرة ومشيت معاهم للدار. دخلت لبيتي تاني كنتسنى في الراجل يجي. جا وسد من وراه الباب وجلس حدايا. انا غير شفت الدخلة وانا نتفكر الدخلة ديال شحال هادي، قلت المهم هذا اش باغي يقول لي عاوتاني؟ حتى هو.